صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المستمعون والحضور الكريم، نرحب بكم في هذه المحاضرة العلمية بالمعهد العالي الإسلامي بحيدرباد، المحاضرة التي تحمل عنوان واقع القدس اليوم. فقبل أن نبدأ المحاضرة وفعالياتها، أود أن أدعو الأخ عزير أحمد الفلاحي الذي يأتي ويتلو من القرآن الكريم، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
صدق الله العظيم. ومما لا شك فيه ولا ريب أن هذه المناسبة مناسبة إسلامية دينية أثرية وتاريخية، المناسبة التي تذكرنا عن واجبنا تجاه القبلة الأولى، المناسبة التي توجهنا إلى أوجب الواجبات على كل مسلم، المناسبة التي تذكرنا عن المسيرة التاريخية عن أولي القبلتين. وكما تعرفون أن هذه المحاضرة يقدمها فضيلة الشيخ الداعية المدرب دكتور سمير سعيد حفظه الله، وهو نائب الرئيس في لجنة القدس التابعة للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين. والشيخ بذل حياته وعاش مع هذه القضية صباحا وليلة، ولما نصطحبه ونجالسه فنجد أنه يعيش مع هذه القضية في كل لحظاته، فنرحبه ترحيبا إسلاميا أخويا وترحيبا حارا في رحاب المعهد العالي الإسلامي بحيدرباد. ومع ذلك أخونا الزميل الدكتور شيخ منذر الدراية الذي حصل على شهادة الدكتوراه من ماليزيا، وهو أيضا يلتحق إلى هذه اللجنة ومسؤول لبعض أعماله وأنشطته، فنرحبه أيضا في هذا المعهد ترحيبا إسلاميا وأخويا. وبعد ذلك أنا أقدم وأوجه الدعوة إلى فضيلة الأخ الزميل الدكتور محمد أعظم الندبي لكلمة الترحيب والتعريف بالمعهد العالي الإسلامي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين، أما بعد. رئيس هذا الحفل الكريم والضيوف الكرام وأساتذة المعهد الأكارم وطلبة المعهد الأعزاء وإخواني، إنني والله لسعيد أن قمت بين أظهركم بكلمة متواضعة لترحيب الضيوف. فنحن نرحب بالضيفين الكريمين الجليلين الشيخ سمير سعيد حفظه الله والشيخ منذر الدراية حفظه الله ترحيبا حارا بقلوب مفعمة بالحب والحنان والتقدير والإكرام، فأنتم بين أهلكم، كما قال الشاعر العربي قديما: يا ضيفنا لو زرتنا لوجدتنا، يا ضيفنا لو زرتنا لوجدتنا نحن الضيوف وأنت رب المنزل. فحبكم في قرارة نفوسنا وسويداء صدورنا، ونستقبلكم استقبالا إسلاميا ونقول لكم نحبكم جميعا في الله، نحب أهل فلسطين، نحب العرب، نحب إخوة العرب، إخوة الإسلام حيثما كانوا وأينما كانوا. والآن أريد أن أذكر بعض الكلمات حول المعهد العالي الإسلامي حيدرباد
تحسبا لاختصار الكلمة نظرا إلى محاضرة الشيخ، فهذا المعهد العالي الإسلامي حيدرباد أسست في مطلع عام 2000. قام بتأسيسه شيخنا فضيلة الشيخ خالد سيف الله الرحماني، سكرتير والناطق بلسان هيئة قانون الأحوال الشخصية الإسلامية لعموم الهند، والأمين العام لمجمع الفقه الإسلامي بالهند، ورئيس المعهد العالي الإسلامي حيدرباد، ورئيس كثير من اللجان والمدارس والجامعات والمنظمات. وقد قام الشيخ بتأسيس هذا المعهد بمشورة من كبار العلماء في عصره، وعلى رأسهم سماحة الشيخ سيد أبو الحسن علي الحسني الندبي رحمه الله تعالى، والشيخ محمد سالم القاسمي رحمه الله تعالى، وغيرهم من كبار العلماء الهنود آنذاك. وكان الشيخ موفقا في تأسيس هذا المعهد، ولم يكن قصده زيادة معهد بين المعاهد المنتشرة في ربوع الهند. كان نصب عينه أهداف معينة وأغراض معينة، من أبرزها إعداد مؤلفين للبحث في مجال الفقه الإسلامي، خاصة في البحوث المستجدة، في القضايا المستجدة، كذلك القضايا التي أثيرت من قبل المستشرقين وغيرهم من أعداء الإسلام، فيقوم الطلبة هنا بردود جادة على هذه الشبهات حول الإسلام وحول القرآن وما إلى ذلك. ولذلك قام الشيخ بإنشاء أقسام مختلفة، فهناك قسم للتفسير وعلوم القرآن، وهناك قسم خاص للحديث وعلومه، مع كل مجالات من مجالات القرآن الحديثة، منها الإعجاز العلمي والتفسير الموضوعي وشبهات المستشرقين حول القرآن والسنة وما إلى ذلك من المواضيع التي أحدثت الاهتمام بها الزمن الحديث. كذلك أنشئ قسم خاص للغة الإنجليزية وآدابها، وكل قسم من هذه الأقسام يشتمل على 2 سنين. كذلك أنشئ قسم خاص للاقتصاد الإسلامي ولتأهيل القيادة الإسلامية، حيث يتم اختيار نخبة ممتازة من الطلبة الذين يجيدون الكتابة باللغة الإنجليزية واللغة الهندية واللغة الأردية وبعض لغات محلية، وهم يعملون على معرفة تامة بمنظمات متطرفة هندوسية في الهند، والصحافة الإنجليزية، الصحافة العربية، وأمامهم كذلك اهتمام وعناية خاصة بتاريخ الهنود، تاريخ المسلمين الهنود وتاريخ الهندوس الذين عاشوا في الهند، كيف دخل الإسلام في الهند، ما هي إنجازات الحكومات المسلمة المختلفة عبر العصور في مجال الاقتصاد، في مجال السياسة، في مجال التسامح الإسلامي بين أصحاب الديانات المختلفة. هذا شيء وموضوع مهم في هذا الزمان. لقد هم الشيخ، ومن هموم الشيخ خالد سيف الله الرحماني فإنه قام قبل 2 سنين بإنشاء هذا القسم، ونحن قد قدمنا بعض الطلاب في هذا المجال وقدموا ما شاء الله خدمات رائعة في هذا المجال، وإنهم سوف يقدمون أكثر من هذا، نرجو من ذلك إن شاء الله سبحانه وتعالى. وكذلك للمعهد بصمات رائعة في مجال التأليف، فقد قام الخريجون
في المعهد العالي الإسلامي بتأليف كتب طبعت منها تقريبا أكثر من 60 كتابا، وتجاوزت صفحات إنجازاتهم العلمية وأطاريحهم وبحوثهم تقريبا 150,000 صفحة، وهذا من إنجاز بارز وممتاز. الحمد لله نستفيد من تكنولوجيا المعلومات والاتصالات في جميع يعني تنفيذ البرامج، وكذلك نستفيد من وسائل حديثة. فالشيخ يربي الطلبة ونحن معه، ونحن من المستفيدين من الشيخ، ونقوم معه بجانب التربية، تربية الطلاب، فنقوم بتربية سعة الأفق في الطلاب والتعامل بين المسلمين على مستوى رفيع وعلى طريقة إسلامية وعلى أساس كلمة لا إله إلا الله. والدعوة من أهداف تأسيس المعهد العالي الإسلامي الأساسية الدعوة في أوساط غير المسلمين خاصة، وهذا هو غرض الدعوة بصورة عامة في ضوء الكتاب والسنة. فالحمد لله تعمل بعض الهيئات والمنظمات تحت رئاسة وإشراف المعهد، يعمل في مجالات مختلفة، ويمثل المعهد ولايات مختلفة من أقصى آسام إلى كشمير، من أقاصي كيرلا إلى أداني آسام، ومن كشمير إلى جوجرات. يعني ستجدون أمامك كل الهند إن شاء الله، وستخاطبهم وستصل رسالتك ورسالتنا جميعا، رسالة الأقصى والقدس إن شاء الله إلى الهند كافة. ستستفيدون إن شاء الله من محاضرة الشيخ، وستنتقل هذه العواطف وهذه الأفكار الرائعة والرؤى الواضحة إن شاء الله إلينا جميعا. هذا ما كان لدي، وشكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله. أشكركم على هذه الكلمة التعريفية والترحيبية، وبعد ذلك ننتقل إلى المحاضرة التي يحمل عنوان واقع القدس اليوم. فبكل احترام وتقدير أوجه الدعوة إلى فضيلة الشيخ الدكتور سمير سعيد حفظه الله لكي يقدم كلمة والمحاضرة حول هذا العنوان، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أسأل الله سبحانه وتعالى في بداية هذا اللقاء أن يوفق الإخوة القائمين على هذا المعهد، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ العلامة الشيخ خالد حفظه الله. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ الهيئة التدريسية في هذا المكان، وإتاحة هذه الفرصة للحديث عن القدس والمسجد الأقصى المبارك في حيدرباد في الهند لهو شرف عظيم. ونشكر هذه الأمة في هذا المكان على هذا العمل الجاد والمهم والبناء الذي من خلاله يتم بناء الأجيال لمستقبل مشرق، بناء الأجيال لمستقبل مشرق لمسلمي الهند إن شاء الله تعالى. وهذه أمنية لا تتحقق إلا بالبناء والعمل الجاد.
وإن شاء الله يكون للقدس والمسجد الأقصى نصيب من هذا العمل في البحث العلمي، سواء في قسم التفسير أو قسم اللغة الإنجليزية في الترجمة أو في قسم الحديث، وتحت عنوان مكانة القدس عند رب العالمين. هذا بحث لعله يطول جميع الطلبة إن شاء الله تعالى، وهذا مطلب يعني اعتبروه كخطوة عملية لخدمة القدس والمسجد الأقصى المبارك. نحن بحاجة أيها الإخوة لأن نتحول من حالة المشاعر إلى حالة الشعائر. فرق شاسع. الإخوة في قسم التفسير يفهمون هذا الكلام وغيرهم طبعا. ونحن بحاجة إلى أن نتعاون لا نتناقص، أن نتكامل لا نتناقص، وأن نتعاون لا نتنافر، وأن ننتقل من مرحلة القول إلى مرحلة الفعل والعمل. إن الله لا ينظر إلى صوركم نعم، ولكن ينظر إلى شغلتين، إلى أمرين: إلى قلوبكم وإيش؟ وأعمالكم. ونحن اليوم إن شاء الله من خلال هذا الحديث برفع المستوى الفكري بين النقاش والحوار فيما بيننا وبين العلماء، حتى نصل إلى رؤية فيما يتعلق بالمسجد الأقصى المبارك والقدس. أخي هذا الجوال أنا أريد أن أقف دقيقة خلاص بس. لعله في مقدمة هذا الحديث لا هي كل شيء. في مقدمة هذا الحديث نتحدث عن فلسطين عموما حتى يتم توضيح الصورة بين إخواني الأفاضل. أين خارطة فلسطين في الخارطة العالمية؟ أين موقع فلسطين؟ موقع فلسطين أحد يستطيع أن يحدد؟ انظروا أين هي؟ شباب أنا أؤشر، قل لي أين، فوق تحت أسفل وين أطلع؟ فوق شوية تحت. طيب موقع فلسطين هنا في القلب، في قلب العالم الإسلامي، موقع البركة. دعنا نحدد هذه المسألة. البركة في الكون في موضعين: الموضع الأول ما بين العراق وعريش مصر كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية وغيره من المفسرين. والموضع الثاني بين مكة والمدينة. فإذا قلنا أن موضع البركة في هذا المكان، هذه دائرة مكة والمدينة وهذه دائرة الشام، إذن الشام والعراق، إذن قلب العالم الإسلامي هنا وقلب الأرض في هذين الموضعين. يقول صاحب كتاب حمى عام 2000 يقول في مقدمة الكتاب: البركة دائرتها ما بين العراق وما بين مصر، الدائرة الأولى وهي أرض الأنبياء، لأن الأنبياء جاءوا في هذا المكان ما بين العراق إلى الشام إلى سيناء مصر وفلسطين طبعا. فتقريبا كل الأنبياء أرسلوا في ذلك المكان، فهي أرض الأنبياء. فالبركة ما بين هذه الدائرة، ثم تصغر هذه الدائرة إلى سيناء والشام، ثم تصغر إلى الشام، ثم تصغر إلى فلسطين، ثم تصغر إلى القدس، ثم تصغر إلى المسجد الأقصى المبارك. هذه الدائرة الأولى مركزها المسجد الأقصى المبارك، وهو مركز دائرة البركة الأولى. والدائرة الثانية أرض الحجاز ما بين مكة والمدينة، تصغر هذه الدائرة إلى مكة،
ثم تصغر إلى الحرم، ثم تصغر إلى المسجد الحرام، ثم تصغر إلى الكعبة، ثم تصغر إلى الحجر الأسود. فمركز البركة في الدائرة الثانية الحجر الأسود ثم الكعبة، وتتوسع هذه الدوائر إلى أن تعم من العراق إلى مكة، وحتى بعض العلماء قال من العراق إلى اليمن. سأريكم الآن العراق واليمن إن شاء الله. هنا فعندما نقول أن أرض فلسطين في قلب العالم الإسلامي، لاحظوا هذا البحر هو البحر الأبيض المتوسط، وهذا البحر الأحمر. جاء الاستعمار وزرع الكيان الصهيوني ليقطع آسيا عن إفريقيا. فالخط البري ما بين البحر الأبيض المتوسط وما بين خليج العقبة هنا، هذا الخط البري الوحيد. فزرعوا هنا في هذا المكان ما يسمى بالكيان الصهيوني أو دولة الاحتلال. فقطع الجانب البري من آسيا إلى الجانب البري من إفريقيا، وبقي البحر. ولاحظ أن التجارة العالمية اليوم كلها تدور بهذا الاتجاه حتى تقطع من شبه القارة الهندية والقارة الهندية وغيرها، يأتوا من هنا حتى يقطعوا بهذا التوجه. وإلا بالإمكان أن يكون الخط البري أقرب بكثير. فالنظرة نظرة اقتصادية ونظرة مركزية، وزرع هذا الكيان في هذا المكان. فلم يستطيعوا أن يقولوا قضية فلسطين ولا قضية المسلمين، اخترعوا اسما جديدا اسموه قضية الشرق الأوسط. لماذا قالوا الشرق الأوسط؟ لأن الشرق الأوسط قد يحتوي المسلم وغير المسلم، ويحتوي النصراني ويحتوي اليهودي. فقالوا قضية الشرق الأوسط حتى يدخلوا فيها دولة الكيان وما يسمى بإسرائيل. إذا من البداية المخطط كان خطيرا جدا بهذا الأمر. اللون الأحمر الآن هي فلسطين. لاحظ الآن هنا أرض، هذه الأردن، وهذه سيناء مصر، وهذه مصر كلها، وهنا السعودية، وهنا اليمن، وهنا العراق، وهنا سوريا، وهذه الصغيرة لبنان. شوف هذا المشهد الكلي في المنتصف. إذا قلنا أن البركة تأتي من دائرة العراق، من هنا من العراق، وأخذت الشام، العراق والشام، الشام طبعا الأردن وفلسطين وسوريا ولبنان، هذه الشام 4 دول. ثم إذا أتينا إلى الحجاز هذه مكة، فتصبح البركة من هنا إلى هنا فقط في كل الأرض بالأدلة والأحاديث وإرسال الرسل وإنزال الكتب في هذه المواقع الثلاث. ثم إن الله سبحانه وتعالى يقول والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. التين والزيتون أرض فلسطين، تمام؟ والتين والزيتون أرض فلسطين، وطور سينين هذه سيناء، وهذا البلد الأمين مكة. لذلك نقول جملة احفظوها واكتبوها: نزلت خير مخلوقات السماء وهم الملائكة إلى خير مخلوقات الأرض وهم الأنبياء في خير الأماكن، مكة والمدينة وأرض الشام، إثباتا لقوله تعالى والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. هذا أحد التفاسير. وأنا قلت لكم في الصباح أننا نريد أن نتمعن في قول الله عز وجل، وأن نربط الآيات والأحاديث بعضها ببعض لكي نخرج بمفهوم حول هذه السلسلة من المعاني المحكمة في كتاب الله عز وجل وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وهذا المعنى يمثل مكانة القدس عند رب العالمين.
من ذلك التاريخ في عام 1917 هذه الخارطة كانت كلها خضراء. من عام 1917 إلى 46 بدأ اليهود يأتون ويأخذون أجزاء من فلسطين، هذا اللون الأبيض الصغير هنا، وساعدتهم بريطانيا. ومن عام 1917 إلى 46 دخل قرابة 200,000 يهودي وفعلوا مجموعة من المستوطنات. ثم بعد ذلك صدر قرار يسمى قرار التقسيم. هذه الصورة أخرى، هذه 17 لا يوجد شيء في هذا المكان، لا يوجد يهود، لكن دخلت بريطانيا في عام من 17 إلى 46 بدأ بعض السيتلمنتس اللي هي المستوطنات اليهودية على شاطئ البحر. صدر قرار التقسيم عام 1947 فقسم فلسطين إلى قسمين، قالوا هم دولة إسرائيل فورا. عام 47 قالوا دولة إسرائيل، وقالوا دولة عربية، ما قالوا دولة فلسطين. انتبهوا، حتى قرار هيئة الأمم لم يعترف بوجود الفلسطينيين من عام 1917 إلى اليوم. ولاحظوا أن من عام 1917 إلى اليوم لا يوجد رئيس للشعب الفلسطيني أو ملك أو أمير. كل الدول التي كونت كان لها رئيسا أو ملكا، إلا فلسطين كان رئيسها بريطانيا. واستمر الاحتلال البريطاني لفلسطين 30 سنة، من عام 1917 إلى 1947، 30 سنة احتلال بريطاني. خرجت بريطانيا، دخل مكانها اليهود، وكانت هناك معركة دارت حول فلسطين وانتصر فيها اليهود على الجيوش العربية. فقسمت فلسطين إلى قسمين، القسم الأول هذا اللون الأخضر هنا، اللون الأبيض هنا في هذه الصورة، وسميت دولة الاحتلال ونجمة الاحتلال، وسميت بين قوسين إسرائيل. والشق الثاني من أرض فلسطين الضفة الغربية وهي تمثل اللون الأخضر، وقطاع غزة. شوفوا قطاع غزة، قطاع صغير جدا من أرض فلسطين، ليس كبيرا لكنه قوي بإيمانه، قوي بتقواه وبارتباطه بالله عز وجل. أهم شيء البشر، أهم شيء في الكون يا جماعة الإنسان الذي يبني، الإنسان الذي يحمل العقائد. كل عقائدنا لابد أن تحملها. الإنسان ضعيف ببنيته حتى لو كان مصارعا، لأنه ممكن ضعيف لأن قلبه ضعيف. أما الذي يحمل الإيمان لا يخشى أحدا في الكون، حتى لو كان أشد العدو اليوم اليهود. غزة لا تخشى، الشعب الفلسطيني كله لا يخشى الأعداء، ونحن في القدس لا نخشى الأعداء، ما في. نحن نشتغل كل يوم في داخل فلسطين والقدس لدعوة الله عز وجل ودين الله وتحفيظ القرآن الكريم والدعوة وكل شيء. هذه الصورة، فهنا الضفة الغربية لا حاكم لها، فارتبطت بالأردن. انتبهوا لهذه المسألة. من عام 48 ارتبطت الضفة الغربية بالأردن، فأخذوا جواز سفر أردني، والأوقاف والتربية والتعليم كلها كانت هنا من الأردن. وفي غزة لا يوجد حاكم ولا رئيس ولا دولة، فارتبطت بمصر. لذلك اليوم أنتم بتشوفوا يعني كل غزة، أهل غزة لابد أن يخرج إلى مصر، أي حدود مصر فقط هذه الصغيرة. أصدروا لهم جواز سفر سموه وثيقة سفر فلسطينية لكنها مصرية. وزارة التربية والتعليم أخذوا مناهج التعليم من مصر وبعض الارتباطات الأخرى. أما هذه الأرض 48 بقي فيها 156,000 من المسلمين وعاشوا في هذا المكان في دولة الاحتلال، ولكنهم مسلمين. ففي عام 54 أصدر لهم جواز سفر إسرائيلي للفلسطينيين اللي عايشين هنا، فأخذوا جنسية إسرائيلية. الآن تعدادهم
1.5 مليون إنسان مسلم يحمل جنسية إسرائيلية في دولة الكيان. شوف هذا العدد الكبير. ثم بعد ذلك في عام 1967 احتلت كل فلسطين كاملة، احتلت القدس، واحتلت غزة، واحتل جولان سوريا، سيناء مصر، واحتل جولان سوريا. إذن في عام 1967 احتل اليهود المسجد الأقصى المبارك. نحن اليوم 2019، 52 سنة على احتلال القدس والمسجد الأقصى المبارك. وبالنسبة لأرض 48، 71 سنة على احتلال فلسطين التاريخية. إذن أنا أعتقد أنه يكفي الاحتلال، يكفي. لا بد أن تنهض الأمة وتبدأ للعمل لتحرير القدس والمسجد الأقصى المبارك، وخاصة أن صلاح الدين الأيوبي حرر القدس مرة أخرى من أيدي الصليبيين في ذلك الوقت بعد 91 سنة. أعتقد أنه إحنا اليوم نمر في نفس الظرف، وهذا دور العلماء، وأنتم علماء المستقبل إن شاء الله. نأتي الآن إلى القدس، بس للمعلومية أرجع قليلا. القدس تقع في قلب فلسطين، هذه القدس. وهنا وصل اليهود عام 48 إلى مشارف القدس، لكن لم يدخلوها. أخذوا شقا منها، جزء من الأرض في عام 48، وسميت الآن تسمعوا في وسائل الإعلام القدس الغربية والقدس الشرقية. القدس الغربية احتلت عام 48، والقدس الشرقية احتلت عام 67. لكن من تغيير المصطلح، أنا قلت المصطلح في وسائل الإعلام، نقول شرقي القدس وغربي القدس. لماذا؟ لأن كلا القدسين قدسا واحدة، فلا نقول القدس الغربية والقدس الشرقية، معناها نميز. الشرقية يعني معناه هم يقولون أننا نريد دولة فلسطينية وعاصمتها القدس الشرقية. هذا المصطلح خاطئ، لابد أن نعدل. نحن غربي القدس وشرقي القدس كلاهما قدس، ولا نفرق فيها، لأنها في كتاب الله عز وجل. الآن ما هي القدس؟ هذه القدس أمامنا، The Old City، البلدة القديمة. أنتم تعلمون أن في الزمن الماضي كأني رأيت في حيدرباد هنا قلعة، في قلعة ولا لا؟ القلعة في الزمن الماضي كانت تأخذ رأس جبل، قلعة واحدة، إلا بعض الدول كانت تأخذ رؤوس جبال، مثل سور الصين الآن مختلف، أخذ كل الدنيا في داخل سور الصين العظيم الذي يسمى. فلما نأتي إلى قلعة جنين قلعة واحدة، قلعة دمشق قلعة واحدة، قلعة عجلون قلعة واحدة، هذه أسماء كلها في أرض فلسطين والشام. قلعة القاهرة قلعة واحدة، جبل واحد. أما القدس 4 جبال. لاحظوا هنا مسألة، المسجد الأقصى فوق جبل، وهنا الشمال جبل ثاني، وهنا جبل ثالث، وهنا جبل رابع. 4 جبال في داخل هذا السور العظيم هنا. وبلا شك أن كل القوى التي كانت في الزمن الماضي كانوا يعملوا القلاع للدفاع والهجوم، للدفاع والهجوم، وكل قلعة لها أبواب. فعندنا هنا مجموعة أبواب حول البلدة القديمة للحماية، ومنها أبواب مشتركة ما بين المسجد الأقصى المبارك وما بين السور. فلما جاء صلاح الدين الأيوبي خشي أن يأتي النصارى من أسفل المسجد ويدخلوا من الأبواب، فأغلق الأبواب. المسجد الأقصى من الجنوب مغلقة ومن الشرق مغلقة إلى اليوم. وبالتالي هذا السور طوله 4 كيلومتر، حتى تتضح الصورة لديكم. هذه
هذه القدس تسمى القدس القديمة أو البلدة القديمة. البلدة القديمة مساحتها 1 كيلومتر مربع. الآن لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة الإسراء والمعراج أين جاء؟ إلى البلدة القديمة ودخل المسجد الأقصى. لما عمر حرر القدس إيش اللي حرره؟ حرر البلدة القديمة. وقبل ذلك لما جاء العمالقة واحتلوا القدس أو كانوا ملاك للقدس في الزمن الماضي، والكنعانيين كانوا ملاك للقدس، كانوا يمتلكوا 1 كيلومتر. ثم لما جاء النصارى ماذا احتلوا؟ 1 كيلومتر. واليوم لما بدأت المعركة مع اليهود ايش احتلوا؟ 1 كيلومتر. فهذا 1 كيلومتر هو بؤرة الصراع الكوني بين جميع الشرائع السماوية، بين اليهود والنصارى والمسلمين، على هذا 1 كيلومتر. أما مكة حفظها الله لا صراع عليها، لا مع اليهود ولا مع النصارى. والمدينة لا صراع عليها، لا مع اليهود ولا مع النصارى. أما القدس فهي أرض الصراع، فنستطيع أن نضيف أرض الصراع الكوني. لماذا الكوني؟ ليس السابق فقط ولا الحالي، إنما حتى المستقبل. حتى الأمة كلها مرتبطة بالمستقبل، بمستقبل القدس ومستقبل فلسطين. الدليل بسرعة، أنا الوقت يداهمني، لكن يأجوج ومأجوج أين يقتلوا؟ في أرض فلسطين. ارجعوا إلى الدليل، لأن أول يأجوج ومأجوج يشربون بحيرة طبرية. هذه بحيرة طبرية، شايفينها؟ هذه بحيرة طبرية هنا شيخنا، بحيرة طبرية في الشمال. وهذه البحيرة أول قوم يأجوج ومأجوج يقول النبي صلى الله عليه وسلم أول الجيش يشربها وآخرهم يقول لقد كان هنا ماء. نهر الأردن، هذا نهر الأردن من بحيرة طبرية إلى البحر الميت. نهر الأردن ورد في حديث النبي صلى الله عليه وسلم تقاتلون اليهود أنتم شرقي النهر وهم غربية. ثم هذه بحيرة لوط عليه الصلاة والسلام، إنجاز التعبير، هي البحر الميت. البحر الميت هي قرى قوم لوط السبعة الذين دمروا في هذا المكان. إذن في التاريخ لا يوجد مكان هنا إلا وفيه دليل على قدسية هذه الأرض وعلى نبوة النبوات في هذا المكان، إما نبي وإما حديث وإما آية. بيسان في حديث النبي صلى الله عليه وسلم هذه أرض بيسان، هذه المنطقة إلى جنوب بحيرة طبرية، هاي بحيرة طبرية، هذه بيسان في هذا المكان. وردت في حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما قال هل انتهى نهر بيسان للدجال؟ قالوا لا. لما جاء في حديث تميم الداري الحديث المشهور. إذن لا يوجد مكان في هذه الخارطة إلا وتتمثل بعمق تاريخي عقدي إيماني إسلامي. لأن الأنبياء ماذا؟ الأنبياء إيش دينهم؟ ما دين الأنبياء شباب؟ الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. ولذلك لما نتكلم بهذا المنطق حتى نفهم طبيعة المعركة بيننا وبينهم، لأن الله سبحانه وتعالى يقول خذوا ما أتيناكم بقوة، والقوة الموجودة في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم التي تثبت طبيعة المعركة بيننا وبينهم. هنا المسجد الأقصى المبارك، كل يوم نحن نسمع خلاف بين طلبة العلم أو بعض العلماء أو بعض المسلمين أو غيرهم، هل المسجد هذا هو المسجد الأقصى المبارك؟ بعضهم يقول لا، المسجد صاحب القبة الذهبية هو المسجد الأقصى المبارك. وبالتالي الخلاف يدور بينهم، من يحدد لي المسجد الأقصى المبارك؟ شيخ نعم، هذا طب أنا قاعد بنتقد إذا ما فهمتش كلامي، لعلك لم تفهم كلامي. بعضهم يقول أنه هذا المسجد الأقصى، بعضهم، كلمة بعضهم، وبعضهم يقول هذا المسجد. لكن الحقيقة أين؟ من يقول لي الحقيقة؟ أي الأول؟ هذا الأسود؟ طيب من يقول الأصفر؟ القبة الذهبية.
هذه قبة الصخرة. المسجد الأقصى نعم. ليش؟ هذا الأسود. من يقول الأسود؟ ارفع ايده. طيب من يقول الأصفر؟ نزلوا ايديكم. 3. إذن الباقي لماذا لا تقولون؟ في جواب آخر. أليس كذلك؟ هذا هو الجواب. المسجد الأقصى المبارك، ولعلكم يا مشايخ لا تقرؤون، المسجد الأقصى هو ما دار عليه السور. هي الإجابة موجودة، الإجابة على الصورة. المسجد الأقصى المبارك يقول شيخ الإسلام ابن تيمية هو ما دار عليه السور. بل أنا سآتي لكم بالأدلة. نحن أصحاب دليل، نحن أصحاب الدليل. في الكون كله لا يوجد دين عنده السند إلا نحن، ولا لا يا جماعة؟ الآن هذا المسجد القبلي دار حديث بين عمر وكعب الأحبار. كعب الأحبار كان قد أسلم قريبا، فلما جاء إلى المسجد ودخل واستلم مفاتيح بيت المقدس من صفرونيوس قائد القدس، الحاخام القسيس الكبير، قال نعم، فسلمه المفاتيح. فلما استلم المفاتيح وجاء هنا، دخل إلى البقعة فقال يا كعب الأحبار، لأنه كان يهودي يريد أن يستشيره، نعم من علماء اليهود، فقال له يا كعب الأحبار. تفضل يا مشايخ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هنا يا شيخ، تفضلوا هنا يا شيخ. بسم الله. هنا يا شيخ. نعم شيخ، تفضل هنا يا شيخ، أقرب إلى الصورة. نرحب بالمشايخ الكرام، حياكم الله يا أخي. الآن هنا لما دخل عمر بن الخطاب رضي الله عنه المسجد ودار بينه وبين كعب، قال يا كعب أين أبني مصلى المسلمين؟ هذا في كتاب البداية والنهاية وشرح ابن كثير. أين أبني مصلى المسلمين؟ فقال له يا أمير المؤمنين اجعله خلف الصخرة. فقال له نزغتك يهودية. وفي رواية أخرى يا ابن اليهودية، روايتين. لماذا؟ حتى يفسر عمر الملهم، من يستطيع أن هذا؟ وعمر يعرف المسجد الأقصى المبارك، لأنه لما سلمه مفاتيح بيت المقدس أراه كنيسة القيامة، فقال له لا، هذه ليست ما وصف لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يترك الصحابة الكرام دون أن يصف لهم المسجد الأقصى المبارك. والدليل في ليلة الإسراء والمعراج لما رجع إلى مكة وصارت مناظرة بينه وبين قريش، تمثل له المسجد أمامه. عارفين يعني إيش تمثل له المسجد أمامه؟ جبريل مثله. إحنا اليوم في تعبيرنا إنجاز التعبير مثل الشاشة هاي، يعني شاشة على بيوت مكة رآها نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الآن هنا فقال له هنا الشاهد بل أبنيه أمامها فإن لنا صدور المساجد. هذا التعبير المهم، صدور المساجد. فعمر بنى هذا المسجد وسمي مسجد عمر، وأخذ صدر المسجد، بمعنى أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه الذي حدد مكان المسجد الأقصى المبارك من الجهة الغربية، من الجهة الجنوبية، والقبلة إلى الجنوب بهذا الاتجاه متجهة. فهنا لما قال له فإن لنا صدور المساجد حدد مكان المسجد في المقدمة، وبنى عمر هذا المكان إلا قليلا. جاء عبد الملك بن مروان وأتمه، وهذا كان عام 16 من الهجرة أو 15 من الهجرة. هنا هذا المسجد مسجد قبة الصخرة. انتبهتوا إيش بنقول؟ قبة
الصخرة. إذن الصخرة الأصل وهي موجودة. ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية ولقد وضع المعراج فوق صخرة بيت المقدس وعرج بالنبي إلى السماء. والمعراج سلم، في التفسير المعراج سلم صعد به النبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء. إذن نقول هنا نقطة أخرى، أن القدس هي بوابة السماء، لأن الصعود كان من فوقها. ولعله، وهذا سؤال للشيخ والمشايخ الكرام، ولعل الوحي كان يصعد وينزل من فوق القدس لأن البوابة مفتوحة، والكتب السماوية نزلت وصعدت من فوق القدس، لأن جبريل كان ينزل ويصعد من ذلك المكان، والله أعلم. هذا يحتاج إلى تحقيق، هذه مسألة تحتاج إلى تحقيق. لكن في ليلة الإسراء والمعراج يقينا 100% صعد بالنبي من فوق بيت المقدس إلى السماء بخط مستقيم إلى السماء. الآن هنا هذا البناء سنة 72 للهجرة، وهذا البناء 16 من الهجرة. طيب السؤال، أين دخل النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة الإسراء والمعراج؟ هذا الباب اسمه باب النبي صلى الله عليه وسلم، ودخل النبي من هذا الباب، واليوم يسميه اليهود باب المغاربة. وأول ما احتلوا في القدس ودخلوا صادروا مفتاح باب المغاربة من أول يوم، 4 أيام بعد الاحتلال. كان الاحتلال 7/6/67، 11/6/67 صدر مفتاح الباب الغربي من قبل الاحتلال. المهم دخل النبي من هنا إلى أين دخل؟ إلى البقعة. انتبهتم؟ هذه أدلة قاطعة في البنائين، بناء 16 من الهجرة، النبي قبل 16 من الهجرة، و72 من الهجرة، والنبي قبل 72 من الهجرة بلا شك يعني. ثم مسألة أخرى، عبد الملك بن مروان لما بنى المسجد بنى للمسجد الأقصى 4 مآذن. هذه واحدة، هذه واحدة، وهذه 2، وهذه 3، وهذه الرابعة. وبلا شك أن المئذنة جزء من المسجد، فهو حدد الشمال ب2 وحدد الغرب ب3 مآذن، لأن هذه المئذنة مشتركة ما بين الشمال وما بين الغرب. إذن شمال، جنوب، شرق، غرب، اتجاه القبلة إلى الجنوب، واتجاه الكعبة إلى الشمال. وكان النبي صلى الله عليه وسلم قبل الهجرة يجعل الكعبة بينه وبين القدس لأنها القبلة الأولى. ولاحظوا هنا مسألة مهمة جدا، هي القبلة الأولى للمسلمين، والقبلة الأولى للبشرية قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، والقبلة للأنبياء جميعا، والقبلة للأمم السالفة. من خلال هذا المعنى فقط أنا أريدكم أن تعلموا قيمة القدس عند رب العالمين بس. وهناك مسائل كثيرة، لكن في هذا نحن نتكلم كثيرا. عندي قلم، أنا سأضرب لكم مثال، أريد أن أثبت مسألة، وإذا سمحت يا شيخ عمر أعطيني زيادة وقت قليل بس، لا بأس. نعم قدم هاي خليل. هو هذا الآن هنا مسألة حتى أثبت لكم مسألة مهمة جدا. من زمن آدم عليه الصلاة والسلام، نعم، هذا المحدد الأحمر، نعم. الآن أنا أثبت هذا بالأدلة من التاريخ ومن الأحاديث وغيرها. المسألة الآن هنا، لما بني المسجد الأقصى المبارك، في الحديث سئل النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي ذر رضي الله عنه، والحديث في الصحيحين، يقول: أي مسجد وضع في الأرض أولا؟ قال إيش؟ المسجد الحرام. قال: ثم أي؟ قال: المسجد الأقصى. قال: كم بينهما؟ قال: 40 سنة. الآن في كتب التفسير كما ذكرت لكم سابقا
أن كتب التفسير كلها من الطبري والقرطبي وغيرها يقول الذين بنوا المسجد الحرام 3 أقوال. القول الأول الملائكة، فيكون الذي بنى المسجد الأقصى الملائكة. والقول الثاني آدم عليه الصلاة والسلام الذي بنى المسجد الحرام، فيكون الذي بنى المسجد الأقصى هو آدم عليه الصلاة والسلام. والقول الثالث أنه نبي الله إبراهيم، فيكون القول أن نبي الله إبراهيم هو الذي بنى المسجد الأقصى المبارك. أسأل سؤال: أين موضع اليهود في هذه الأقوال الثلاث؟ لا يوجد. هذا واحد. وأصل البناء أنه بني إما الملائكة أو آدم أو إبراهيم عليه الصلاة والسلام، ومن جاء بعده من الأنبياء قاموا بترميم المسجد على ما كان عليه، مثل نبي الله سليمان عليه الصلاة والسلام كما في الحديث الصحيح لما فرغ سليمان بن داود من بناء بيت المقدس، ولم يقل هيكل. انتبهوا، هذه كذبة كبيرة جدا نعيشها اليوم في كلمة هيكل. لا يوجد هيكل مطلقا على الإطلاق. الآن هنا أنا أريد أن أثبت مسألة. عندما قلنا من زمن آدم، معايا يا شباب، إلى نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم، كم سنة؟ كم سنة تقريبا؟ 4-5 ألف؟ 5000 سنة؟ أعتقد أكثر 50-60-100 ألف، لكن خلينا نقول 10,000. دعنا نقول 10,000 سنة. 10,000 سنة. طيب عندما تكون القدس قبلة 10,000 سنة للأنبياء والأمم السالفة قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. طيب عندما بعث النبي صلى الله عليه وسلم في مكة كانت 13 سنة زائد 13 سنة. تمام؟ مش كان في مكة يتجه إلى القدس؟ نعم. طيب وفي المدينة كمان زائد 1 و6 أشهر أو 7 أشهر، كما في حديث، كما في سنن ابن كثير، كما في كتاب تفسير ابن كثير. النبي صلى الله عليه وسلم مكث 16 شهرا أو 17 شهرا، يعني حوالي 1.5 سنة، خلنا نقول 1.5 سنة. الآن لما نقول 1.5 سنة اجمعوا هذه مع بعضها البعض، نقول 10,000 والرقم طبعا قليل و14 سنة ونصف. 10,000 و14 سنة ونصف قبلة الأنبياء وقبلة الأمم السالفة وقبلة المسلمين إلى أن غيرت القبلة. طيب من الهجرة إلى اليوم كم سنة؟ 1400 وكم؟ إحنا بدأنا دوبنا 41 قبل أيام. 1441 سنة قبلتنا الكعبة. إيش رأيكم في الفرق؟ انتبهتوا للبغز الذي أقوله؟ ما هي مكانة القدس عند رب العالمين أن جعلها قبلة 10,000 سنة وأكثر، ونحن اليوم مكة المكرمة حفظها الله 1441 سنة، 31 سنة، لأن الهجرة تخلع الهجرة منها. 1431 سنة في عمر الزمن قليلة بالنسبة ل10,000 سنة. إذا كانت للقدس وما زالت منزلة عند رب العالمين في هذا الكون. وبالتالي هذه لفتات. أنا أحب الحساب، إحنا المدربين دائما بنحط أرقام وحسابات وما إلى ذلك، لأنها نريد أن نقنع الناس. فالمسجد الأقصى المبارك كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية هو ما دار عليه السور. والنبي في ليلة الإسراء والمعراج وصف المسجد بابا بابا ولم يقل شيئا آخر، وصفه بابا بابا لأنه رأى أبواب المسجد الأقصى المبارك. طيب الآن اليوم احنا حندخل للتهويد يعني، لكن هذا التعريف يعتبر مهم جدا يا جماعة، لأننا عن ماذا نريد أن نتكلم؟ في المسجد الأقصى المبارك 6 مساجد. عجيبة هذه الجملة، صح ولا لا؟ هذا يعطينا بعد كبير. طول المسجد الأقصى المبارك 513 متر، نصف كيلو طوله،
وعرضه 300 متر، كبير كبير يعني ليس بالصغير. مساحته 144 ألف متر مربع، وهذا يعتبر سطح واحد، ما في دور ثاني وثالث ورابع، لكن في تحت الأرض. هذا المسجد القبلي رقم 1، والمسجد القديم تحته البدروم وهو بناء عمر 2، ومسجد المرواني 3، ومسجد النساء هنا. هذا مسجد النساء يا جماعة اليوم يعتبر هذا المتحف الإسلامي، هذا المتحف الإسلامي كله كان مسجد لصلاة النساء في الزمن الماضي. أما اليوم مصلى النساء هو هذه الساحة، ساحة قبة الصخرة كاملة، وليس المسجد القبة الصخرة وما حوله هو ساحة النساء. والمسجد السادس مسجد البراق، طبعا مسجد قبة الصخرة ومسجد البراق. ونضيف مسجدا سابعا في 22 شباط 22 فبراير من 2019 زاد مسجد الرحمة، وعينت الأوقاف الأردنية له إماما، فأصبح عندنا 3 أئمة الآن في المسجد الأقصى المبارك، إمام للمسجد القبلي، وإمام لمسجد قبة الصخرة، وإمام لمسجد الرحمة، وهذا في الأيام العادية. أما الجمع والجماعات وشهر رمضان والتراويح إمام واحد هنا، وكله بيأتمون به. إذا كامل المساحة تعتبر مساحة المسجد الأقصى المبارك. اليهود اليوم ماذا يفعلون؟ يريدون أن يسيطروا على المسجد تحت الأرض وفوق الأرض وحتى سماء المسجد. تستغربوا من كلمة السماء. اكتشفوا في اتفاقية من الاتفاقيات السابقة التي كانت موجودة أنهم قد تآمروا أن الأرض هم يسموه ذا تمبل، يعني هم يعتقدوا أن هذا هو الهيكل، وكل أعمالهم ضد المسجد الأقصى المبارك. حاشا وكلا أن يكون هيكلا بزعمهم، هو مسجد لله عز وجل، وهو ثالث المساجد التي تشد إليها الرحال، وهو ثاني المسجدين في البناء، وهو معراج النبي ومسراه صلى الله عليه وسلم إلى آخره من الصفات. فهنا هم قالوا أن الأرض لنا والسماء لنا، في اتفاقية كاتبينها. إيش معنى هذا؟ وممكن نعطي الفلسطينيين البناء في الاتفاقية عام 94. وكان أحد الحاضرين نزعته لحظة إيمانية، يعني كيف يعني يتفقوا على هذا؟ فرفع السماعة على أحد علماء فلسطين، قال له: يا شيخ، وضعوا في الاتفاقية التالي أن الأرض أرض المسجد لهم وسماء المسجد لهم، وأما البناء يريدون أن يكون للفلسطينيين، لا بأس، هذا في الاتفاقية. ما معنى الكلام؟ لو هدم البناء ليس لك وجود، لأن الأرض ملك لمن؟ لهم هم، ولذلك هم تحت المسجد الأقصى المبارك الآن من هذه الجهة تقريبا، وهذه الجهة أكثر من 102 كنيس ونفق ومتحف، وهم يريدون أن يسيطروا على المسجد الأقصى المبارك من الجهة الغربية كاملة. وفي عام 67 قاموا بتدمير كامل هذه المنطقة. شوف، لاحظ، هذه الساحة لليهود كاملة بالاحتلال، طبعا لليهود بالاحتلال، احتلوا هذا المكان ويصلون في زعمهم هنا، والذي يسمونه ذا ويلينج وول، اللي هو حائط المبكى، وهو حائط البراق. حائط البراق. النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة الإسراء والمعراج يقول كما في صحيح مسلم: ربط دابته الدابة في الحلقة التي تربط بها الأنبياء. هذا النص صحيح مسلم، وهي موجودة فيها عند الباب هنا، ودخل النبي صلى الله عليه وسلم من الباب. تفصيلات كثيرة يا إخواني في السنة. بدأ التهويد من أصله وفي تكوينه بهدف واحد أساسي من قبل الاحتلال. قال بن غوريون في عام 1900 وحوالي 10 إلى 15: لا معنى لإسرائيل أو لا قيمة لإسرائيل بدون القدس،
ولا قيمة للقدس بدون الهيكل. وبدأت كل مكونات الدولة وكل تنظيمات الدولة وأحزاب الدولة السياسية وغيرها والراديكالية تشتغل لشيء واحد اسمه الهيكل. وبالتالي خطة اليهود الاستراتيجية بعيدة المدى هدم المسجد الأقصى المبارك وبناء الهيكل مكانه. إذن هنا هل ننتظر أن يكون هذا؟ قطعا كلا في هذا الأمر. ثم اليهود ماذا يفعلون؟ استراتيجية اليهود أنهم يريدون فرض أمر واقع بشري صهيوني في داخل المسجد الأقصى المبارك. هذه الاستراتيجية الأولى. أما بالنسبة للقدس يريدون فرض أمر واقع بنيوي، لأن البناء في القدس إما أموي أو عباسي أو مملوكي. عرفت كل هذه تاريخ القدس، فتاريخه إسلامي، فهو يريد أن يغير هذا المشهد. ثم أطلق قصة في عام 2006 سماها القدس أولا. هو اليهود يقول القدس أولا تحت عنوان مخطط أورشلايم فيرست، أورشلايم أولا، أورشلايم القدس. هو يقول القدس أولا، فماذا نقول نحن كمسلمين يعني إذا كان هو يقول هذا الأمر؟ وبالتالي هو استراتيجيته في الحوض المقدس تقوم على قضيتين. القضية الأولى تسريع عملية تطوير الحوض المقدس. شوف الاسم، شوف كيف بيستخدم الأسماء، كلها يربطها في بعض المعاني الشرعية، عفوا يعني الشرعية عندهم من الحاخامات اليهود وما يؤلفونه. فيقول الحوض المقدس منظومة فكرية يحدث فيها اليهود، ثم السماح لليهود بإدارة مشتركة للمسجد الأقصى المبارك. هذا كان في عام 2006 لأنه يريد أن ينتزع القدس من الأردن. ونحن نقول أنه لا بد أن يدعم موقف الأردن حتى تبقى هي المسؤولة عن المسجد الأقصى المبارك والأوقاف في القدس، لأنها حسب القانون الدولي هي المسؤولة عن القدس وأوقاف القدس، ولا بد أن يدعم هذا الأمر. ما هو الحوض المقدس؟ لاحظ، نرجع مرة أخرى للصورة. الحوض المقدس هو هذا اللون الأحمر. نقطة الحوض المقدس المسجد الأقصى المبارك هي نقطة السنتر، ويدور حولها دائرة قطرها 1 كيلومتر. وماذا يقول في الوثيقة؟ ولا نريد أن يبقى في هذا المكان أحد من الكفار. مين الكفار؟ مين؟ لا مش هو اليهود اللي بيقول، يعني الفلسطينيين يعني. شوف يعبر عنا بأننا كفار. الله أكبر، قاتله الله هذا المشرك المجرم، يعني عجيب يعني. ثم يريد تطوير الحوض المقدس، فكرة كلية لحوض مقدس. معناها إذا صدرت هذه الوثيقة وأقرت من الكنيسة الإسرائيلي فأصبحت قانون، يستطيع أن يخاطب الغرب بأننا نتكلم عن قانون في هذا الإطار. ثم في هذا المكان أكبر مستوطنة ضخمة في داخل البلدة القديمة هي هذه الجهة، والذي أسموه زورا وبهتانا الحي اليهودي بالاحتلال طبعا. ثم في داخل البلدة القديمة 75 بؤرة استيطانية، هذه داخل البلدة القديمة حول المسجد. شوف النقاط الحمراء. أخذوا المسجد، أخذوا البيوت، احتلوا البيوت حول المسجد. حتى شارون له بيت هنا بالاحتلال، وضع عليه نجمة يهود ويضع عليه الشمعدان الإسرائيلي أو اليهودي كلهم. ليش هذه المستوطنات صغيرة صغيرة صغيرة؟ أنا أريد أن أذكر لكم قصة في هذا الجانب. هل تعلمون أن في القدس غرفة محتلة من شقة؟ غرفة محتلة، غرفة يا شيخ محتلة. تأتي الأسرة اليهودية، حدثونا أهل القدس اللي في هذا المكان، قالوا جاءت الأسرة اليهودية، طرق الباب، قال فتحت الباب أنا، رجل صاحب البيت غافل لا يعرف ما الذي، قال فلما فتحت الباب فإذا باليهودي وأسرته يدفعني ويحتل أول غرفة من بيتي.
موجود مع الشرطة والجيش يحمون اليهودي لما دخل في داخل. فأصبحت عندنا مستوطنة، لأنه ما دام دخل يهودي دخل السرطان، لأنه يمارس يوميا كل الأفعال البشعة اللا إنسانية واللا أخلاقية على الشعب الفلسطيني في الداخل. هل تعلمون أن الموسيقى الصاخبة بجوار المسجد الأقصى المبارك من هذا البوق الذي يضعونه على الاسطوانات يبقى حتى الساعة 2 بالليل يضرب في داخل المنطقة، والناس طول الليل اللي مريض واللي مسكين واللي مش عارف يعيش من ممارسات اليهود اليومية. انتم بتعرفوا ان اليهود يستخدموا الزبالة ضد الشعب الفلسطيني كل يوم؟ وانت ماشي في الطريق بيحمل الكيس بيستناك لما تمر من تحت بروح رمي على راسك، ثم يعبئ المنطقة. في منطقة في الخليل، زرت الخليل يا شيخ؟ المسجد الإبراهيمي. في منطقة في الخليل إذا مشيت من الشارع تجد أنه السقف حديد شبك، بسبب أن اليهود يرمون الزجاج والزبالة على المسلمين وهم ماشيين، فأقفلوها بإيش؟ بشبك حديد. وهنا كذلك نفس الطريقة. هل تعلمون أن بلكونة الغرفة محتلة في القدس؟ هل تعلمون أن مدخل الدرج هذا، مدخل الدرج هنا تحت المدخل، محتل في داخل القدس؟ وأيضا آخر احتلال النوع الرابع في الاحتلال سقف البيت من الأعلى. سقف البيت من الأعلى محتل من أسرة يهودية تقفز من بيت لبيت حتى تصل، ويغلق الباب بالحديد نهائيا ويصبح السطح لهم. وبدأ إذا أخذ سطح بدأ ينتقل لسطح الجيران ويغلقها ويأتي بأسرة ثانية معهم، ثم سطح الثالث والرابع. الآن نحن نتكلم عن 75 بؤرة استيطانية في البلدة القديمة بالاحتلال بالممارسات في هذا الإطار. ثم اليهود يريد أن يأتي في تنل اللي هو النفق من تحت الأرض، هذا تحت الإنشاء، يأتي بهذا الاتجاه حتى يصل إلى المنطقة اللي فيها حائط البراق. ثم هنا من باب دمشق يأتون من تحت الأرض إلى أن يصلوا إلى حائط البراق. وهنا نفق ثالث كبير من حي سلوان إلى هذه النقطة من تحت الأرض، وانتهى العمل به، لكن لا يوجد ما يوضحه في الصورة. هناك كنيس. اليهود، وزير الأمن الإسرائيلي في عام 2002 تقريبا يقول لا يجوز أن 2 مليون مسلم يحجون إلى الكعبة، ونحن لا نستطيع أن نأتي بهذا العدد إلى القدس. فهو بدأ القرار من ذلك 2002. 2005 بدأ مشروع مركز تربوي لتراث المبكى. شوف الاسم كله يهودي، وكلمة تراث ما في أصلا تراث إلهم. الحفريات تحت المسجد الأقصى المبارك من عام 67 إلى عام 93. رئيس بعثة الآثار الإسرائيلي اليهودي بنيامين مزار أصدر تقريره أنه لا يوجد أي أثر لليهود تحت المسجد الأقصى المبارك، وقال تحت الهيكل حسب اعتراف اليهود ورئيس البعثة لا يوجد أثر. فاتخذ اليهود قرارا من ذلك اليوم أن يجدوا الأثر ويضعوه بأيديهم. وانتم عارفين اليهود يحرفون الكلمة عن مواضعه، فهم أسياد التحريف والتبديل في العالم. ففي عام 2000 هذا المشهد غير موجود. هذا المركز هو عبارة عن المركز التربوي الذي يريدون أن يفعلوه. الأرضية حفرت، هذا أرضية المركز أمام حائط البراق بالضبط، والحي هنا كله يهودي. وهذا المركز فيه صالة واحدة 1200 متر، صالة للتدريب والتطوير ومسرح لغسل أدمغة كل من يأتي من السياح من الخارج إلى داخل القدس، وما يسمى برين ووش في هذا المكان. انظروا الصورة لو سمحتوا، شوفوا هذه الصورة، هذه الصورة التي يريدون أن يفعلوها، هي لم تنتهي بعد. والدور الأخير كما تلاحظون هو عبارة عن سطح منخفض للتصوير والإعلام والتصوير لكلهم حتى يبثوا مباشرة إلى الخارج، واستخدام الميديا في هذا الأمر. ثم هنا يقول أنه يريد أن يأتي ب20 مليون سائح
أجنبي إلى القدس اختلفت نظرته من 2002 إلى خطة 2005 أنه يريد أن يأتي ب20 مليون سائح، يعني أكثر من موضوع مكة المكرمة. وهذا طبعا هو فرض الأمر الواقع البشري الذي يريد أن يأتيه سواء من اليهود أو من النصارى من العالم حتى يصلوا إلى هذا المكان. في عام 2013 صدرت وثيقة تسمى وثيقة التقسيم الزماني والمكاني للمسجد الأقصى المبارك. هذا التقسيم الزماني والمكاني فيه نقطة نريد أن نقف عليها، وهي نقطة المفوض. موجود هنا كلمة المفوض. تذكر أنا قلت قبل قليل الإدارة المشتركة، هم يريدون من المسجد الأقصى 2006 الإدارة المشتركة. 2013 إيش قالوا؟ المفوض. ما يريد أن يكون هناك إدارة مشتركة. المفوض من قبل الاحتلال يقول والمفوض هو المسؤول الأول عن جبل الهيكل، اللي هو معناها أنه يريد المسؤول عن المسجد الأقصى المبارك. قصة التقسيم للمسجد الحفريات تحت المسجد، ويريد هدم تلة باب المغاربة، وكانت هذه في عام 2004. 2006 ظهرت عندنا هذه الصورة، يريد أن يأخذ تقسيم مكاني، أن يأخذ هذه الجهة تماما، الجهة الجنوبية الغربية من المسجد الأقصى المبارك. في عام 2006 اللي هي القدس أولا كيدم ورشلايم، يريد أن يأخذ هذا المكان ما بين المسجدين. ثم في عام هذا 2019 كان طارح قبل ذلك فكرة أنه يريد أن يأخذ من باب الأصباط إلى مقدمة المسجد، يريد أن يأخذ هذه الجهة كاملة. وبالتالي يا إخواني هو لا يريد أن يقسم، هو يريد أن يأخذ كله للمسجد. وبالتالي إذا دخل اليهود وأخذوا مكان ووضعوا حواجز وبدأ اليهود يأتون هنا، لن يستطيع أحد أن يخرجهم من هذا المكان مطلقا. لذلك نحن يوميا في داخل المسجد الأقصى المبارك لدينا صراع ما بين الفلسطينيين الشباب والنساء في هذا المكان. أول ما بيدخل اليهود وفد اليهودي الصباح الساعة 7 صباحا إلى الساعة 12 ظهرا كل يوم يدخلون إلى المسجد الأقصى المبارك، يريد يدخل من هذا الباب، لأنه قلت هذا الباب في يد اليهود. يدخل من هنا، يتجولوا في الساحة ويرجعوا عند باب السلسلة اسمه تشين جيت، في هذا المكان يخرجوا من هذا المكان. كل يوم كل الوفود تدخل وتخرج من هنا، ويريدون أن يتعبدوا. فالشباب المسلم في حلقات تحفيظ القرآن الكريم وحلقات العلم في المسجد الأقصى المبارك وحلقات النساء اللي موجودة هنا أسفل، وهنا بعض حلقات النساء، والشباب هنا في المسجد في الداخل، وأحيانا يكون في ساحات المسجد، وقد تصل الحلقة إلى 1 أو 2 فقط، لأنه الاحتلال منع وضع الكراسي. بدأنا نواجه في القدس بهذه الكراسي اللي جالسين عليها الإخوة البيضاء، وأجلكم الله الأحذية، وأحيانا بعض الحجار في المواجهة، فيهرب اليهود من هذا المكان مباشرة. ثم طبعا هنا هذه صورة البلدة القديمة اللون الأسود، وهنا احتلال غربي القدس في عام 48. كل هذه المنطقة دمرت، كل القرى الفلسطينية والعشائر والقبائل دمروها كاملة، وأخرجوهم إلى منطقة، أخرجوهم إلى الضفة الغربية. وتوسع اليهود شمالا وشرقا وجنوبا، وأخذوا هذه المساحة الزرقاء من مساحة الضفة الغربية وضموها إلى منطقة القدس. احتلال كامل، يعني يريد أن يأخذ كل المشهد. ثم بعد ذلك هذا اللون الذي نراه هو اللون الأحمر، وهي اللون الأحمر عبارة عن مستوطنات. هذه مستوطنة، لكن المخطط أنه يريد أن يوصل بينها. فهذه المنطقة اللي فيها فلسطينيين هو سيرحلهم قسرا وسيأخذ هذه الأرض، فتصبح، لاحظ في شمال المسجد، هذا المسجد شمال المسجد كله مستوطنة واحدة،
إذا لن يستطيع فلسطيني، هذه الضفة الغربية، لن يستطيع فلسطيني أن يأتي من الضفة إلى القدس بعد ذلك، لأنه أخذ المنطقة. والجنوب كذلك، هذه مستوطنة مستوطنتين، تريد أن تأخذ الجنوب وبيت لحم في هذه المنطقة. طيب، هذه الخطوط عبارة عن خطوط التفافية يهودية فقط، لا يركب عليها الفلسطيني. هذه السيارات الفلسطينية لا تمشي هنا، إنما هذا الشبكة من الطرق كلها انتزعت من ملكيات الأرض في شرقي القدس لصالح الاحتلال. طيب، ثم جاء جدار الفصل العنصري. لاحظوا هذا الجدار، التف الجدار بهذا الاتجاه. لماذا؟ استراتيجية الجدار إدخال الكثافة السكانية اليهودية إلى القدس وإخراج الكثافة. شوف هنا، شوف هذا الالتفاف، لأن هنا كثافة سكانية ضخمة جدا يريد الاحتلال أن ينتزعها. في هذا المكان يا جماعة أكثر من 100,000 مقدسي، 100,000. التعداد السكاني للقدس كلها داخل الجدار وخارج الجدار في حدود القدس 435,000 مقدسي. لاحظوا هنا، انظروا إلى الصورة مرة ثانية، هذه الكثافة السكانية. لاحظوا اللون البني، انتبهوا للصورة، خرجت مرة ثانية، خرجت الكثافة السكانية. كل هذه القرى هذه كاملة أخرجها من القدس بجدار الفصل العنصري إلى الخارج في هذا الإطار. ثم نسرع قليلا، هذا الشكل هو شكل الهيكل المزعوم. ايش شايفين امامكم؟ وين المسجد؟ نفس مساحة المسجد تيبيكال، هو يستهدف كامل المساحة. وقبل أشهر أصدر قرار الاحتلال للمسجد الأقصى المبارك، قال أن ساحات المسجد ساحات بلدية. إيش معنى ساحات بلدية؟ يعني البلدية تحكمها وتضع فيها حدائق، والذي يشرب الخمر والذي يسكر والذي يفعل يدخل إليها، فتصبح تابعة للبلدية وليست تابعة لمقدس وأوقاف أردنية. انتبهت كيف هو يريد أن يدخل علينا بهذا الكلام. ما يتعلق بالتهويد القدس كلام كثير جدا، ممكن أن نتكلم في بعضه وليس كله. 63 حفرية. انتهى الوقت. كم نكمل؟ 5 دقائق، 10 دقائق. طيب، إذا خليني أتكلم بهدوء دون استعجال. نعم، لأن عصا الشيخ خلفي، ليس الشيخ هناك، مراقب الوقت يعني، وأنا أعطيك شيء لما نخرج، بس اسمح لنا يعني. طيب، عدد اليهود، لا دقائق إن شاء الله سأختم. عدد اليهود في داخل البلدة القديمة بالاحتلال 4000 يهودي. شايفين إلى أي حد وصل يا جماعة؟ لأن أنا بقول دائما ستيب باي ستيب. من عام 67 لليوم هم يجرعون العالم الإسلامي دون أن يشعر، والمشكلة أن هذه المعلومات لا يعرفها الناس. 63 نفق تحت المسجد الأقصى المبارك، وضيف لها كمان 102 اللي هي الكنس والمتاحف. هاي 102 بصير 102 نفق وكنيس ومتحف، 75 بؤرة استيطانية كما ذكرنا. في داخل المسجد الأقصى المبارك أنشأوا وحدة جديدة اسمها وحدة الشرطة، فيها 100 شرطي، وجابوهم من الكوماندوز الذي يسمى الكوماندوز البحرية اللي موجود في دولة الاحتلال. نقلوهم بعد عام 2017 بعد عملية اللي هو الأبواب الإلكترونية عند المسجد الأقصى المبارك، أتوا بهم إلى هنا. ثم يوجد مخفر شرطة في قلب المسجد الأقصى المبارك لليهود. في قلب المسجد يوجد مركز شرطة دائم موجود 24 ساعة محتل في داخل المسجد الأقصى المبارك. أنشأوا 15 مركز للشرطة حول المسجد الأقصى المبارك لمعاقبة المسلمين ومتابعة المسلمين حتى لا يستطيعوا الدخول إلى المسجد الأقصى المبارك.
عدد المقدسيين الأطفال 105,000 طفل مقدسي في مدارس القدس. عدد المقدسيين 400,000. لما نقول 105,000 كم؟ يعني 26% من المقدسيين طلاب مدارس. هنا نقص المدارس أكثر من 2000 غرفة صفية، نقص في مدارس القدس 2000، تخيل، غرفة صفية. طبعا الحديث يطول عن موضوع المدارس هي، حتى 2400 فصل دراسي يحتاج لتلبية احتياج القدس التعليمي. 38,000 مسلم مقدسي يعيشون في البلدة القديمة. هؤلاء الناس اليوم لابد أن يثبتوا، لأنهم هم الذين يدافعون عن المسجد الأقصى المبارك. الاحتلال بفرض الضرائب عن المقدسيين أغلق أكثر من 425 محل تجاري فقط في البلدة القديمة. عدد العقارات في البلدة القديمة 5700 عقار، فأغلق منها 425 عقار اللي هي المحلات التجارية. يوجد 14,000 مقدسي فقدوا هوياتهم اللي سميناها اللي هي الإقامة. تخيلوا يا جماعة أن المقدسي صاحب الأرض يعيش في القدس ويحمل إقامة، ليس معه جنسية فلسطينية ولا جنسية أردنية ولا جنسية إسرائيلية، إنما يحمل إقامة مدتها كل 5 سنوات تجدد في داخل الاحتلال. نسبة الفقر في القدس، اسمعوا يا جماعة، نسبة الفقر في القدس 76% في الأسر و83% في الشباب. يا جماعة 83% نسبة الفقر في القدس. أصلا لو تيجي تقول اليمن ولا سوريا ولا غزة نسبتهم يمكن أقل من هذا طبعا. طب القدس نسبة الفقر فيها 83%. الإجراءات التعسفية والاعتقالات الدائمة والمؤقتة للإعلاميين والمرابطين والأطفال والنساء، والحبس المنزلي. الحبس المنزلي هذه قصته عجيبة. من 12 سنة إلى 18 سنة الاحتلال يحكم عليه حبسا منزليا في منزله، والرقابة تكون من أهله. تخيلوا معي أنه يوضع له إسوارة إلكترونية أو إسوارة في رجله، وتوضع كاميرا على باب البيت وكاميرا على الشارع على حساب صاحب البيت، ونقطة الرقابة موجودة عند الاحتلال. ويوجد عندنا قرابة 350 طفل محكوم حبسا منزليا في القدس. تخيل 350 طفل، يعني 350 كاميرا على باب البيت و350 كاميرا اللي هي على الطرف الشارع. حسب إحصائية وزارة الأوقاف الأردنية أن عدد الكاميرات المركبة في شوارع القدس 900 كاميرا، ومركزها عند الاحتلال تراقب الناس في الدخول والخروج. فالحبس المنزلي أحيانا يصدر قرار من المحكمة أن يسجن خارج الجدار اللي شفتوه قبل شوي. طب هو بيته جوا، يقول لا، يسجن خارج الجدار. فيضطر الأب أن يستأجر بيت وأن يشتري أثاث وأن يركب الكاميرتين، ثم يكون في الحكم أن أحد السجانين الأب أو الأم فقط. لو أجى الأخ يقعد مع الطفل ممنوع. طيب الحين تسألني سؤال، يمكن واحد يسألني سؤال، طيب الطفل هذا الصغير أحيانا يحكم 2 شهر، أحيانا 4 شهور، بعض الأطفال 6 شهور حبس منزلي. تخيل 14 سنة تحبسه في المنزل 6 شهور. طيب لو الطفل خرج إيش حكمه؟ هل تتخيلون ما الحكم؟ لا تتخيلون ما الحكم. يهدم البيت. إذا خرج الطفل من البيت يهدم البيت كاملا. وانتم شايفين هدم البيوت، كل يوم تأتي السيارات اليهودية تضرب البيت كامل على الأرض بدون سبب. ما السبب؟ أحيانا بقول إذا كان حبس منزل وخرج ابنه يهدم بيته. انظر إلى العقوبة الإجرامية التي لا يتحملها إنسان. الآن بعد في شهر 13 جولاي
2017 اليهود ركبوا البوابات الإلكترونية لأنه يريد أن ينتزع السيادة من الأردن ومن الشعب الفلسطيني، فعمل بوابات إلكترونية حتى المسلمين يدخلوا من البوابات إلى المسجد. الناس بالإجماع كبار صغار نساء رجال رفضوا الدخول وجلسوا على نقطة البوابة وعملوا مسجد، وبدأ ناس يوزع الطعام وناس يوزع الشراب، والعلماء بدأوا يعطوا الدروس العلمية، وبدأ صلاة الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر جماعة، وعند النقطة الثانية جماعة، والنقطة الثالثة جماعة، والرابعة والخامسة، حتى أصبح كل القدس مساجد تصلي في الشوارع رفضا منهم أن يدخلوا. فبعد 14 يوم نتنياهو سحب البوابات الإلكترونية، فكان انتصار يا إخواني للشعب الفلسطيني. فلما انتصروا في 27/7 بعد 13 يوم اتخذ الاحتلال قرار، لأنه انسحب، الانتقام والردع والعقوبات الجماعية والعقوبات الفردية والإبعاد الدائم والإبعاد المؤقت وتغليظ العقوبات والحبس المنزلي والسجن والاعتقال والضرائب والأموال، كلها ضد المقدسيين. من 27/7 إلى اليوم نحن نعيش في هذا الظرف الصعب جدا الذي نراه. هذا بس للتأكيد، هذا باب الأسباط. ركب الاحتلال البوابات الإلكترونية هنا، ولاحظوا هنا بس هذه مئذنة الشمال للمسجد الأقصى اللي ذكرناها قبل قليل، اسمها مئذنة الأسباط أيضا. فباب الأسباط من هنا رفضوا الشعب الفلسطيني أن يدخل في داخل المسجد من خلال البوابات الإلكترونية، وبالتالي كانت العقوبة وفتح الملفات، العقوبات الدائمة، أنواع الضريبة التي لا يتخيلها إنسان على المقدسيين والسياسيين وغيرهم، سحب الهويات. أما ميزانية الاحتلال في عام 2017 7.3 مليار شيكل ميزانية القدس. طب ما هي ميزانية العرب للقدس؟ الأردن ميزانيتها 2 مليون دولار اللي هي الأئمة والخطباء والحراس، هذه قدرتها، ما بتستطيع أن تدفع أكثر من هذا. واليهود بيدفعوا 7.3 مليار، يعني 2.5 مليار دولار. ولذلك أخذ العلماء على عاتقهم برنامج تثبيت حاضنة بيت المقدس. هذا البرنامج يكون في 6 قضايا. القضية الأولى مشاريع الإعمار وبرامج الرباط في المسجد الأقصى المبارك لكل من يأتي من المسلمين في داخل القدس وحول القدس إلى الداخل. عندنا مجموعة برامج للرباط وخدمة هؤلاء الناس، لأنه يا إخواني المسجد الحرام عارفين كم عامل فيه؟ 4000 عامل في المسجد الحرام. المسجد الأقصى كم عامل فيه؟ 120 عامل فولنتير متطوعين، الذي يدفع لهم هي الجمعيات الخيرية الموجودة فقط. وبرامج السدانة للمسجد الأقصى المبارك ودروس العلم والحلقات وغيرها، والبرامج الموسمية من إفطار الصائم وتوزيع المياه، سقيا المسجد الأقصى المبارك، إفطار الصائم في شهر رمضان و10 ذي الحجة ويوم عاشوراء وغير ذلك. هذه البرامج كلها تحتاج إلى دعم. هذه 6 برامج تحتاج على الأقل القدس قرابة 60 مليون دولار في السنة حتى نقوم بهذه البرامج، حتى نثبت المقدسيين. ولذلك هذه سورة القدس، طبعا في صور كثيرة، ونتحدث ما الذي نريده من الأمة كعلماء. نريد أن نثبت أهل القدس بمعنى برامج التثبيت والإيمان والتقوى والصلاح وهذه القضايا، تحفيظ القرآن الكريم وغيره. نثبتهم. كيف نثبتهم؟ نثبتهم أول شيء إيمانيا، ثم نثبتهم ماليا. نريد أن، والمال هنا نريد أن نلبي احتياجات القدس وأهل القدس. نريد أن يبقى الاحتلال مرفوضا
عند المقدسيين وعند المسلمين وعند العالم الإسلامي كله. نريد أن يتحرر المقدسيون ولا يتعاطون مع الاحتلال، لأنهم يضغطونهم كل يوم في كل القضايا وكل المشاريع، مضغوطين في الداخل. نريد أن نغير المفاهيم والقيم عند الأمة الإسلامية. نريد أن نعيد النصاب. قضية القدس للأمة الإسلامية. قضية القدس ليس ملكا للشعب الفلسطيني يا جماعة. هل القدس إلا للفلسطينيين؟ لا. هل القدس للعرب؟ سمعوني مش سامع. لا، القدس لمن؟ للمسلمين. وإذا ليش إحنا جايين نتكلم في الهند على بعد 8000 كيلو عن القدس؟ نتكلم عشان إيش؟ لأنها حقكم. الفرق الذي بيننا وبينكم إحنا كفلسطينيين إنه أنا قريب وأنتم بعاد بس. نحن نمتلك في القدس كما أنك تمتلك في القدس. إذا لابد من هذه الأمة بعلمائها ودعاتها وخطبائها ومثقفيها، وهذه الأمة بنسائها ورجالها وشبابها، أن يقوموا بدورهم نحو القدس والمسجد الأقصى المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق والسداد والهداية، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هذه الباندة أشكركم على هذه المحاضرة العلمية التي كانت عبارة عن الإطلالة على تاريخ القدس ومكانته وموقعه ومسؤوليتنا تجاه هذه القضية الإسلامية الإنسانية. فأشكره، والشكر موصول إلى فضيلة الشيخ الدكتور سمير سعيد حفظه الله ورعاه، وزميله أخونا الأخ الكريم دكتور منذر حفظهم الله. وعلى ختام هذه المحاضرة لو عندكم، نحن نرحب بالأسئلة إذا توجد معكم، وقد استمعتم إلى المحاضرة التي في الفترة الصباحية بعد صلاة الفجر، وهذه كانت المحاضرة الثانية في هذا الموضوع. وبالمناسبة نحن نرحب بضيوفنا الكرام فضيلة الشيخ المفتي غياث الدين الرحماني، مدير الجامعة الرحمانية، وهي من كبرى الجامعات في هذه المنطقة. وبالإضافة نرحب البروفيسور محسن العثماني، رئيس قسم اللغة العربية سابقا في جامعة اللغة الإنجليزية واللغات الأجنبية. وبالإضافة فضيلة الشيخ الدكتور البروفيسور السيد جهانجير الدين الذي يترأس قسم اللغة العربية في نفس الجامعة، وجميع الإخوة الذين حضروا وشاركوا في هذه المحاضرة، وجزاكم الله خيرا. تفضل شيخ، انتبه للسؤال. عفوا. أولا وقبل كل شيء أشكركم على هذه المحاضرة القيمة وعلى بيان التفاصيل الجغرافية في أرض المسجد الأقصى. ولكن عندنا ليست قضية المقاومة فقط، قلوبنا أرواحنا تحترم بأنه كيف يمكن استرداد واستعادة المسجد الأقصى إلى حظيرة المسلمين مرة أخرى كما استعاد صلاح الدين الأيوبي. إننا لا توجد بالغة أمل من الدول العربية المحاطة حول فلسطين والمسجد الأقصى. الجيوش كلها، يعني حتى الحرمين الشريفين
إذا فسدت نية القبل الكبرى، إذا فسدت نية ترامب، لا يمكن لخادم الحرمين الشريفين أن ينقذ الحرمين الشريفين. فكيف يمكن استعادة هذا قبلتنا الأولى؟ كيف يمكن استعادة هذه؟ نريد أن نتكلم شيئا ونستمع شيئا منكم في هذا الموضوع، لأنه لا توجد بمحر الجهاد. الحقيقة كنت أتمنى أن يكون هذا السؤال آخر سؤال، لأنه سيأخذ وقتا طويلا ويعتبر من أهم الأسئلة، لأن الذي يحمل الهم يتقدم بمثل هذه الأسئلة. في النهاية ما الذي نريده؟ نريد تحرير القدس وفلسطين. ما هو الشيء الموجود الآن؟ ما هي مصيبتنا؟ مصيبتنا الاحتلال.